أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. الله. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. الله. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل. الله ما شاء الله. إنه كان منصورا. الله. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. الله ما شاء الله. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الله الله بارك الله فيكم. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. حفظك الله. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. صدق الله العظيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طال الله عمركم حفظكم.